السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أول كل عندنا في مادة الفيزياء على الموقع www.exomarok.com بالنسبة للناس ديال أولى بكالوريا. اليوم إن شاء الله نشوفوا الشابتر الأولى وهي لا روتاسيون دو أن سوليد أوتور دو أن لاكس فيكس، يعني حركة دوران جسم صلب حول واحد المحور فيكس، يعني ثابت كما كنقولوا. الوغ نشوفوا أول حاجة غادي نديروا لا ديفينيسيون وغادي نشوفوا واحد لي دوني، واحد لو غولاسيون هنايا لي انديبوندونت اللي نحتاجوهم بزاف. الوغ اول حاجه نشوفوا لا ديفينيسيون ديال واحد السوليد انه كيتورني على واحد لاكس فيكس. الوغ ان سوليد possédant un mouvement de une rotation autour d'un l'axe fixe θ si seulement si. يعني كاين عندنا اشنو عندنا واحد السوليد، نرسمو واحد السوليد كي عادي بحال هكا، سوليد بحال ان سوليد صافي، واحد السوليد، واحد الجسم صلب، هذا واحد الجسم صلب صافي، واحد السوليد. الوغ واحد اللاكس نديرو هذا هو اللاكس تيتا نسميوه تيتا. هذا الجسم الصلب هذا فوقاش كنقولوا انه كيدير واحد ان موفمون دو ان روتاسيون اوتور ان لاكس فيكس، فوقاش كنقولوا انه كيدور على اللاكس فيكس الا تحققوا واحد لي دون، واحد الشروط هنا الا تحققوا كنقولوا ان هذا كيدور على هذا اللاكس هذا فيكس. سي سامبل، درس ساهل بزاف. الوغ نشوفوا لي دوني باش نفهموا مزيان. توت لي بوين، جميع لي بوين اللي كاينين في هذا السوليد صافي، تراجيكتوار سيركولير، يعني انه هاد لي بوين هادو اشنو كيديروا واحد تراجيكتوار سيركولير. سي سامبل، توت لي بوين هذا دو سوليد كيديروا واحد تراجيكتوار سيركولير، خاصنا نفهموها مزيان. يعني اكزومبل الا زينا واحد البوين هنايا سميوها ام، هاد ام هادي خاصها ضروري انها دير واحد الحركه دائريه، واحد كدور على هذا، الوغ كدور على هذا اللاكس هذا، حيث ان المركز ديال هاد الدائره هذا كيكون في اللاكس صافي. المركز ديال الدائره ديما كيكون في اللاكس، يعني هاد البوين ام كدور على الدائره. اي بوين الا هزينا واحد البوين قريبه على اللاكس هنايا سميوها ام، الا جينا نشوفوها انها كدور على اللاكس. علاش كدور؟ لان هاد السوليد هذا كيتورني سيغ هاد اللاكس هذا صافي، يعني ان ان سوليد كيدير واحد الموفمون دو روتاسيون اوتور دو ان لاكس، واحد اللاكس فيكس تيتا. سي سامبلومون جميع لو بوين اللي كاينين هنا كيديروا واحد الدوره دائريه على هاد اللاكس هذا. هو التعريف بسيط بزاف. sauf le point qui appartenant à l'axe θ. alors فهمنا هادي سي سامبل، قال لك جميع لو بوين كيدوروا على هاد اللاكس هذا استثناء لو بوين اللي كاينين في اللاكس. يعني هاد البوين هادي الا هزينا هاد البوين هادي امبوسيبل الدور راه في اللاكس، نيت راه لاصقه في اللاكس ما عندك دير الدور صافي. يعني استثناء غير لو بوين اللي كينتميو لهاد اللاكس هذا صافي. هذا هو الديفينيسيون ديال هاد لي دوني دابا سي سامبل، درس بسيط بزاف. الوغ نمحيو باش نفهمو هاد البارتي الاخرى. الوغ اشنو كتقولنا البارتي الثانيه؟ نمحيو هذا ونشوفو. الوغ ابسيس اونغولير نوتي تيتا. الوغ باش نفهمو هاد لو كوردوني ابسيس اونغولير، ابسيس كيرفيلير لا فيتاس اونغولير، لا ريلاسيون اونتر لا فيتاس دو بوين اي لا فيتاس اونغولير. ضروري اننا نديرو واحد الرابيل هنايا، واحد التذكير بسيط باش اننا نفهمو. الوغ هنايا قرا معايا مزيان. توت لي بوين دو ان سوليد، يعني ندرسو حنا واحد الحركه اللي واحد البوين في واحد السوليد. ياك اشنو قالنا الديفينيسيون؟ قالك ان جميع لو بوين اللي كاينين في هاد السوليد كيدير واحد تراجيكتوار سيكور صافي، كيدير واحد تراجيكتوار سيكور. سي تري بيان. حنا باش ندرسو واحد الحركه ديال بوين ام اشنو كنحتاجو ديما لي كوردوني، ديما لو كوردوني خاصنا نحتاجوهم باش ندرسو الحركه ديال ام. ونحتاجو حنا هنا النوع ديال لو كوردوني، ما نحتاجو لو كوردوني سيكولير ولا كوردوني سفيريك، نحتاجو كوردوني بولير. هذه ضروريه كوردوني بولر، وهما لو كوردوني علاش كيتسموا كوردوني بولر؟ لانهم بدلاله اكس و ايغريك صافي، ما كاينش شي حاجه اخرى. عندك اكس و ايغريك كنخدموا غير باكس و ايغريك صافي. هادشي اللي عندكم في اولى بكالوريا ان شاء الله، حيت دوزو غتخدموا بالزيد، غتخدموا بحال بغو، تخدموا شحال من حاجه اخرى صافي. حنا دابا غنخدموا باكس و ايغريك. سي تري بيان. باش ندرسوا هاد الحركه هذه هي او، قلنا ان هاد او ام راه هي بحال قلتي لغه الشعاع، وهذا هي الدائره اللي كيدورها بوين ام، وهذا هو المركز ديال ديك الدويره صافي في السوليد اللي رسمنا قبيله صافي. الوغ باش ندرسو نديرو الرابيل هاد البارتي هادي ما مهماش بزاف، هاد اللي ندير دابا. الوغ هاد او ام هادي هي درنا الاسقاط على اكس و ايغريك باش ندرسو الحركه ديالها، نديروها اسقاط على اكس.
غتعطينا واحد المسافه هذه نسميوها اكس صافي، وغنديروا لها اسقاط على ايكغيك غتعطينا هذه المسافه هذه نسميوها ايكغيك صافي. كل لاكس شوف كل لاكس بواحد لي كوردوني كيكون عنده واحد الفيكتور اونيتي ديالو اونيتير. هذا الفيكتور هذا كنسميوه هنايا اي كيسمى فيكتور اونيتير، وهذا كيسمى جي حتى هو فيكتور اونيتير ديال هاد ايكغيك، وهذا فيكتور اونيتير ديال اكس صافي. يعني ان او ام اشنو كتساوي لنا هنايا؟ او ام هاد او ام هادي اللي كنضغطو حنايا اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا المسافه اللي كاينه هنا اللي درنا لها الاسقاط اكس فوا الفيكتور اونيتير ديالها اي صافي بلوس ايكغيك فوا جي شي سامبلومون صافي. وإلا درنا الاشتقاق ديال هاد او ام، الا درنا الاشتقاق ديال هذا دي او ام على دي دو تي اش غتعطينا؟ غتعطينا لا فيتاس السرعه صافي. وإلا درنا الاشتقاق ديال هاد السرعه عاوتاني دي دو في على دي دو تي اش غتعطينا؟ غتعطينا اكسيلراسيون. هادشي ماشي مهم لانه ما عندكمش دابا نحيو غير تذكير. حنايا نعاودو نرسمو هذا مزيان باش نعرفو شنو كنديرو باش نفهمو هاد لو كوردوني مزيان. الوغ اول حاجه نرسمو كما قلنا اكس و ايكغيك باش ندرسو الحركه ديال البوان ام. هاد البوان ام هادي اشنو كدير؟ توت لي بوان دو سولي اش كيديروا لنا؟ كيديروا واحد التراجيكتوار سيركولير، يعني كدور على شكل سيركولير، يعني انها كدور هكا سيركولير سي تري بيان شكل سيركولير سي تري بيان. الوغ هادي بوان او، هاد او هي المركز ديال الدائره، هادي راه كدور على هاد البوان او صافي نسميوها هنايا صافي. الوغ حنايا نطولوا هذا باش نفهموا مزيان هادشي اكس. هاد البوان ام هادي نسميوها هادي بوان ام زيرو. هنا كانت الحركه ديال ام زيرو في البدء في اللحظه تي ايكال زيرو، طلقنا كرون ولات كتحرك وصلت لهنايا. يعني شنو تشكل لينا؟ تشكل لينا واحد تيتا واحد الزاويه، تشكلات لينا واحد الزاويه هنايا. هاد الزاويه هذه هي كتسمى لو ابسيس اونغولير، ها هي لو ابسيس اونغولير اون نوتي تيتا، وكتكون الوحده ديالها هي الراديان. عقلوا عليها الوحده ديالها هي الراديان لان الوحدات ضروري صافي سي بيان. الوغ قلنا انه كيتشكل لنا تيتا، وتيتا هي الزاويه اللي تشكلت لنا هنايا سي تري بيان. الوغ هنايا تيتا اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دي دو بي فوا ان سكوا سا ان، وهي لو نومبر دو تورن شحال من مره كدور هاد البوان هادي. يعني هاد ام هادي هاد الحركه هادي كانت هنايا، الا جات ورجعت نفس الحركه دارت لنا دوره وحده، عاوتاني جات مره جوجه دارت لنا دوره جوجه ثالثه اكسيتيرا صافي. الوغ قلنا ان شكون هي دو بي؟ هي الا جينا نشوفوا وهي الزاويه ديال الدائره. الا جينا نشوفوا نصف دائره شحال الزاويه كتساوي؟ بي سور 2 صافي. ربع دائره عفوا. نصف الدائره شحال كتساوي لنا؟ نصف الدائره كتساوي لنا بي صافي. الدائره كامله شحال كتساوي لنا؟ دو بي صافي. قلنا نصف دائره بي دو بي نهايه بي، يعني انه ضربت لنا دوره وحده راه دو بي. فاش كنضربو في واحد لانها ضربت دوره وحده، ضربت دوره وحده عاوتاني زاد الدوره الجوجه، هي كنضربوها في جوج، ها هي جوج دورات نومبر دو دور جوج اكسيتيرا 3 4. فهمتوا هاد البارتي سي تري بيان. الوغ نحيو هادشي باش نفهمو مزيان هادشي. الوغ دابا نشوفو لو ابسيس كورفولين اون نوتي اس. لو ابسيس كورفولين وهو انه المسافه اللي قطعتها البوان ام. عندنا ام زيرو هنايا مشات وصلت ام، قطعت واحد المسافه. هاد المسافه هادي كنسميوها لو ابسيس كورفولين، كنوطيوها ب اس سي تري بيان، وكتساوي لنا هي ام زيرو فوا ام. ما نخليوهاش هكا، الا خلينا هكا غادي يحسب لك المسافه بحال هكا. نو غنديرو واحد القوس فوقها، يعني انها منحنيه فهمتي، يعني انا على شكل دائره ماشي على شكل دائره. اما كان درنا لها هكا ودرنا هكا غادي يحسب لك هاد المسافه هادي صافي اللي بالضبط. حنا بغينا المسافه اللي بالحمر، راه ماشي المسافه الا كانت معوجه بحال هكا بحال الا مشيتي ديريكت، راه هادي كتكون صغيره على هادي سيري. الوغ نحيو هادشي باش نفهموا هادشي مزيان. الوغ عندنا واحد لا ريلاسيون انديبوندونت مهمه مزيان. عندنا ان اس كتساوي لنا ار في تيتا. تيتا قلنا انها لو ابسيس اونغولور، ار وهو لو غايون ديال الدائره. باش نفهموا مزيان نعاودو رسمو. الوغ قلنا توت لي بوين دو ان سوليد اشنو كيديروا واحد الحركه دائريه سي تري بيان. يعني واحد البوين ام هنايا كدير واحد الحركه دائريه كتبقى غير الضوء صافي. عندنا المركز ديال هاد الدائره هادي. الوغ عندنا ها هي نسميو هادي ونسميو هذا بحال هكا، هادي هي ام زيرو.
هنا فين بدات الحركه وصلت لهنايا، يعني درت واحد الحركه. شحال هاد المسافه هادي قلنا اس، سي تري بيان. هاد الزاويه اللي تشكلت لنا من هاد الحركه ام 0 هي تيتا، سي تري بيان. وهاد المسافه هادي بالنسبه للدائره شكون هي؟ هو لو غايون ار. ضروري اننا نعرفوا ار، يعني ان هنايا كننتجوا ان العلاقه كتساوي لنا اس كتساوي لنا ار فوا تيتا، سي تري بيان. الوغ ها هو دي الغولاسيون ديالنا، شي سامبل ساهله بزاف، خاصها تحفظ وخاصك تعرف الوحدات الضروري. الوغ غنمحيو هادشي باش اننا نزربو شويه باش ما نطولوش في الكور بزاف. Alors, la vitesse angulaire notée V, rho, oméga fois. Oméga هذيك ماشي V, oméga, c'est très bien. Oméga بحال W هكا. Oméga, c'est très bien. Alors, قال لك اوميغا كتساوي لنا دلتا تيتا على دلتا تي. سي بيان. هو الاشتقاق ديال الابسيس اونغولير بدلاله الزمن، سي سامبلومون. الوغ الا جينا هنايا حنايا من بعد بكره ان شاء الله اش بقى دير؟ مابقاش تحسب انت هادي اش دير؟ هي نيت الاشتقاق ديال هذه تيتا بوان، كدير تيتا بوان تيتا، ها هي تيتا الزاويه. باش كنرمزو لها بالاشتقاق كنرمزو لها بوان هنايا، كنلخصو علينا هاد الكتابه كامله، كنديرو لها كتيتا وكنديرو بوان هنايا باش كنلخصو علينا هاد الكتابه هادي صافي. كنديرو تيتا بوان كتساوي لنا دوبل، كتساوي لنا اوميغا عفوا. الوغ قلنا ان هاد اوميغا هادي اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دلتا تي على دلتا تيتا على دلتا تي. سي بيان. باش نفهمو مزيان نديرو اكزومبل. الوغ عندنا هنايا نرسمو هكا دائره، هادي هي البوان ان. الوغ نديرو بحال هكا، هاك اكس هنايا ايكغيك اكسيتيرا. الوغ نقولو ان هنايا وصلت لنا الحركه ام لهنايا في واحد اللحظه تي ان، صافي. ها هي تي ان جات لهنا في واحد اللحظه تي 2، تي 2 صافي. من هنا لهنا كتسمى تيتا 1، تيتا 1. ومن هنا من البدايه الى هنايا كتسمى تيتا 2 صافي. ركز معايا، راه من البدايه ديما كنبداو من اكس، من البدايه من تي 0 ها تيتا 1 كنبداو من البدايه باش نبداو تيتا 2. شحال من واحد كيبدا من هنا؟ لا، خاص تبدا من الاول صافي. يعني ان السرعه اوميغا اللي كتحسبها بهذا الرسم هذا شي سامبلومون، وهي تيتا 2 ناقص تيتا 1 مقسومه على تي 2 ناقص تي 1 صافي. الوغ الوحده ديالها شي سامبلومون وهي الراديان بار سكوند. خاصكم تفهموا حتى هذه الراديان بار سكوند، الراديان بار سكوند سي بيان. يعني قلنا هادي بالراديان بار سكوند. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي شي سامبلومون. الوغ نشوفوا البارتي اخرى اش كتقول. نشوفوا اخر بارتي وهي ريلاسيون اونتر لا فيتيس دو بوين اي لا فيتيس دو اونغولير. في كتساوي لنا ار تي في اوميغا سي بيان. الوغ غنمحيو هادشي باش نديمونطريو هادشي. قلنا فين لقينا هاد في كتساوي لنا ار في دبليو. الوغ كاملين كنعرفوا ان هاد العلاقه هادي ان اس وهي لو ابسيس كورفولي كتساوي لنا ار وهو لو غايون في تيتا في ابسيس اونغولير سي تري بيان. الوغ قلنا الا اشتقينا هادي درنا لها الاشتقاق دي دو اس على دي دو تي. الا اشتقينا هادي بدل الزمن خاصنا هادشي كامل نشتقوه بدل الزمن، يعني كتساوي لنا دي دو ار تيتا وحده نشتقوها على دي دو تي. ار كنعرفوا انها فاريابل، يعني انها كتخرج عفوا كونستونت، يعني ثابته ما يمكنش تغير. في الدائره الا كانت الشعاع 3 متر ولا 3 سنتيمتر ما كيتبدلش الشعاع، كيبقى الشعاع كما هو يعني كونستونت، يعني كنخرجوها. الوغ يعني كتساوي لنا ار هادشي الاشتقاق دلتا تي على دلتا، هاي دلتا تيتا على دلتا تي سي بيان. الوغ الاشتقاق ديال هذا اش قلنا هو شحال كيساوي لنا؟ هي تيتا بوان، يعني كتساوي لنا ار في تيتا بوان. شي سامبل قلنا دي دو تيتا على دي دو تي على دي دو تيتا كتساوي لنا تيتا بوان، هاي كتساوي لنا تيتا بوان. هاد تيتا بوان اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اوميغا، يعني كتساوي لنا ار كتساوي لنا اوميغا، اوميغا ار فوا اوميغا. يعني ان وعندنا بعدا غادي نديرو هاد التركيب، يعني الاشتقاق ديال هادي دو بوين كنرمزو لها هو بوين ولا دي ولا هكا دي على دي دو تي كتساوي لنا سي بوين صافي. اما كنرمزو لها هكا ولا هكا باش كتساوي لنا لا فيتيس صافي. عقل عليها ديما، يعني ان الاشتقاق ديال واحد الابسيس كورفوني كيساوي لنا ديما لا فيتيس صافي. يعني هنايا في ها هي في شحال كتساوي لنا؟ في استنتجنا انها كتساوي لنا ار على دبليو على اوميغا صافي. لان ها هو الاشتقاق هو هذا
قلنا ان الاشتقاق كيساوي لنا في، الاشتقاق ديالها كيساوي لنا في، وبينا ان الاشتقاق كيساوي لنا اف دبليو بها هي سجلناها سي سامبلومون. الوغ نتوما ماشي كتبقى تخدموا بزاف، فكتخدموا بهذا غنديمونطريوها عادي سي سامبل داكشي بسيط. الوغ اشنو كنعرفوا ان السرعه كتساوي لنا المسافه على لحظه الزمن، المده الزمنيه. صافي، السرعه كتساوي لنا المسافه على المده الزمنيه. كنعرفوا ان المده الزمنيه دي شكون هي المده الزمنيه؟ هي اللي قطعت البوان ام 0 حتى البوان ام، يعني المسافه ام 0 ام بين قوسين. وكنعرفوا ان المسافه ام 0 ام وهي اس، وكنعرفوا اس انها كتساوي لنا ار في تيتا تيتا. صافي، في تيتا وهي لو ابسيس اونغولير تيتا. الوغ يعني هنايا نجيو نعوضوها، قلنا ان المسافه كتساوي لنا ار في تيتا، وهنايا على دلتا تي. كنعرفوا ان ار وهي انها كونستونت يعني ثابته، يعني كتخرج في الاشتقاق كيبقى لنا فوا تيتا على دلتا تي. تيتا على دلتا تي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ها هي تيتا على دلتا تي، ها هي كتساوي لنا تيتا بوان، يعني كتساوي لنا ار في تيتا بوان. تيتا بوان كتساوي لنا يعني في كتساوي لنا ار في تيتا بوان. وقلنا ان تيتا بوان اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اوميغا. اوميغا يعني في كتساوي لنا ار في اوميغا، حنا استنتجناها. الوغ نتمنى انكم حد موفق في الدراسه ديالكم، نتمنى انكم فهمتوا هادشي مزيان. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله باش نكملوا الشابيتر ديالنا. الوغ باقي لنا فيديو اخر نكملوا ان شاء الله الشابيتر، ونمشيو نكملوا لو شابيترات اخرين بالنسبه للماط وبالنسبه للفيزيك. نتمنى لكم حد موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.